إيرفي رونار لم يعد مدربا للمنتخب السعودي. السلام عليكم، أهلا مرحبا أزولفلو. الصحافة السعودية تكشف عن خبر ربما يفاجئ البعض، ولكن منطقي بالنسبة للاتحادية السعودية التي قررت أن تتخلى عن خدمات إيرفي رونار حتى قبل كأس العالم بسبب إقصاء المنتخب من الدور النصف النهائي لكأس العرب وعدم وصوله إلى الدور النهائي، والإقصاء كان على حساب المنتخب الأردني. إيرفي رونار الذي يعتبر من بين الأسماء المطلوبة بقوة وبكثرة من أغلبية المنتخبات، عنده تجربة رائعة مع العديد من المنتخبات الإفريقية خاصة المنتخب كوت ديفوار وكذلك زامبيا، لن يشارك في المونديال مع المنتخب السعودي. تتم إقالته بسبب إقصائه من الدور النصف النهائي والأداء الذي لم يقنع لا الصحافة السعودية ولا الشارع الكروي السعودي. تعليقاتكم.